ولا رب سواه، والصلاة والسلام على خير خلقه ومصطفاه سيدنا وحبيبنا ونبينا ونور أبصارنا وقدوتنا وأسوتنا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وأحبابه وأتباعه إلى يوم الدين. أيها الأحبة الأساتذة المشايخ أبناء الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما سمعتم قبل قليل قال لكم الأستاذ أن الوقت لي مفتوح، فالرجاء من كل طالب أن يأتي بفراشه ووسادته. أرجو منكم أن تهيئوا أنفسكم للمبيت في المسجد، لا مغادرة ولا خروج. بالله عليكم أسألكم سؤال، بعد هذه الفقرات الجميلة، الأناشيد والخطب والكلمات والمسرحيات والتمثيليات وكل ما رأيتم من ما شاء الله من هذا البرنامج الجميل الذي أقيم في هذه الليلة الجميلة، في هذا الحضور الجميل، في هذه الوجوه الطيبة النيرة، أبعد هذا الكمال كمال؟ أبعد هذا الجمال جمال؟ ليس بعد ما رأينا مثله جمالا ولا كمالا ولا مثالا. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الجامعة الإسلامية، جامعة العلوم الإسلامية الفريدية، أن يبارك فيها ويزيدها رفعة ورقيا وازدهارا، اللهم آمين. أيها الأحبة، لا أطيل عليكم، ولكني أقول لكم كلمة واحدة افهموها جيدا، أن حبي للغة العربية لا يعبر عنه لسان ولا يسعه جنان، ووالله الذي لا إله إلا هو أنني في بعض الأحيان أجلس في غرفتي وأبكي حبا في العربية. كم وكم أبكتني هذه اللغة، كم وكم أحزنتني هذه اللغة حينما أرى أن أهلها قد تخلوا عنها، أهلها قد ابتعدوا عنها، أهلها قد نبذوها وتركوها وأخذوا بلغات يقول لنا زميلنا تجارات وبرمجيات وكمبيوتر وحاسوب. يا صاحب اللغة الإنجليزية، حدثني عن جمال اللغة العربية، حدثني عن رقة اللغة العربية، حدثني عن نورها، عن بهائها، عن جمال طلعتها. كل بيت شعر أقوله وأنشده كما كنت أنشد هذه الأبيات أمام شيخي وأستاذي سليم الله خان رحمة الله تعالى عليه. ألقيت أمامه أبياتا في أكثر من مناسبة جمعتني وإياه في جامعة الصخرة في تلقنج في جامعة بيت السلام، وكان هذا من نصيبي ومن توفيق الله لي. ما حضر الشيخ سليم الله خان رحمة الله عليه مجلسا إلا دعيت إلى ذلك المجلس، وألقيت بينه بعض الأبيات، أسمعكم بعض هذه الأبيات. رمتني رماني الدهر بالأرزاء حتى رماني الدهر بالأرزاء حتى فؤادي رماني الدهر بالأرزاء حتى فؤادي في غشاء من نبالي. أخي الكريم ترجمها إلى اللغة الإنجليزية.
إذا كان عندك قدرة أن تترجم. رماني الدهر بالأرزاق حتى فؤادي في غشاء من نبالي، فصرت إذا أصابتني سهام تكسرت النصال على النصال. رماني الدهر بالأرزاق حتى فؤادي في غشاء من نبال، فصرت إذا أصابتني سهام تكسرت النصال على النصال. فهان وما أبالي بالرزايا، فهان وما أبالي بالرزايا، لأني ما انتفعت بأن أبالي. فحي على جنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم. فحي على جنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم، ولكننا سبي العدو، فهل ترى نعود إلى أوطاننا ونسلم. والله أيها الإخوة، هذا الجمال وهذه الرقة للغة العربية أكاد يعني أتصور أن هذه اللغة نور من نور الله عز وجل. الله أنزله إلى الأرض فاختار له أفضل الخلق وهو محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، لا تتكلموا عن جمال العربية، ولكن تكلموا عن جمال من نطق بها محمد صلى الله عليه وسلم. تكلموا عن جمال رسول الله، تكلموا عن حب رسول الله. وإليكم هذه الأبيات في حب رسول الله، اسمعوها. صدحت تذكرني العقيق صباحا، صدحت تذكرني العقيق صباحا، ورقاء لم تفتأ تزيد نواحا. تعرفون الورقاء؟ الحمامة المطوقة هي الورقاء. وهذا الرجل مشتاق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأى حمامة فبدأ يخاطبها ويكلمها. صدحت تذكرني العقيق صباحا، ورقاء لم تفتأ تزيد نواحا. صدحت تذكرني منازل طيبة، صدحت تذكرني منازل طيبة، وديار أنس ما أعز بطاحة. بالله يا ورقاء إن جزت الحمى، بالله يا ورقاء إن جزت الحمى، وشممت عطر ربوعه الفياحا. وقفي بباب الهاشمي محمد، وقفي بباب الهاشمي محمد، وتذكريني
عاشقا مرتاعا لعبت به الأيام، لعبت به الأيام، فهو مؤسر بيد التناء لا ينال سراحا. واسأليه هل يحظى الأسير بزورة ليعيش من بعد الضنا مرتاحا، ويرى جمالا قد أذاب فؤاده وتمكن الجسم العليل فطاحا. فمتى يسير الركب نحو محمد، فمتى يسير الركب نحو محمد يطوي القفار ملبيا سياحا، وأكون حاديهم إذا ما زمزموا باسم الحبيب وأطرب الأرواح ليعود دهري كل دهري مشرقا، ليعود دهري كل دهري مشرقا، ليعود دهري كل دهري مشرقا، وتعود حالكة الزمان صباحا، وتعود حالكة الزمان صباحا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا طالب العلم إياك أن تستحي، افتخر بدينك وافتخر بعقيدتك وافتخر بهذا الطريق الذي سلكته في طلب العلم. فنبيك الكريم عليه الصلاة والسلام يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. هل هناك طريق أفضل من طريق الجنة؟ فنحن نفتخر بديننا، نفتخر بجامعتنا، نفتخر بعلمائنا، نفتخر بأساتذتنا، نفتخر بقرآننا، نفتخر بحديثنا. أيها الإخوة، أنت على ثغرة عظيمة، الصغير منكم والكبير، المبتدئ منكم والذي تخرج من هذه الجامعة أو سيتخرج. أيها الأخ العزيز، أيها الأبناء الأعزاء، أيها الإخوة الكرماء، بارك الله فيكم. إن كان الناس قد ملكوا المال وملكوا العمارات وملكوا الثروات، فنحن نملك في قلوبنا كتاب الله عز وجل، نحن نملك في قلوبنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. يكفينا فخرا ويكفينا عزا أننا هنا في الجامعة الفريدية نقف على هذه الثغرة كما كان يقف أبو بكر